مشروع سند بلش قبل 4 سنوات. الجمعية أقيمت بمبادرة من أشخاص فاعلين على الساحة المحلية اجتماعياً. المبادرة كانت من مشكلة اللي احنا ميزناها وشفناها موجودة في المجتمع، إنه النجاحات موجودة في مجتمعنا، في عنا قدرات، في عنا طاقات، ولكن هاي القدرات والنجاحات بتضلها على المستوى الفردي، بتطلعش لبرا. فإحنا كمجتمع اللي بنشوفه إنه بتأثر من غيره وبيأثر على غيره، بنشوف دورنا برضه في مشاركة النجاحات مع الآخرين، سواء النجاحات المادية، الأكاديمية، النجاحات الاجتماعية. فلذلك إحنا بندرب المشتركين اللي هم طلاب جامعيين أو طلاب من جيل الشباب على قيم المشروع، من ضمنها التعاون، العمل الجماعي، القدرة على تحمل مسؤولية اجتماعية، المبادرة الاجتماعية، بناء وتخطيط مشاريع تطوعية، والتطوع والعطاء للمجتمع. طبعا هاي القيم مهم إنه المرشدين اللي عندنا هم يمارسوها. فعندنا برنامج الممارسة هو بيكون من خلال مرحلتين. المرحلة الأولى بتكون للممارسة، هي من خلال تمرير هاي القيم لجيل آخر اللي هو جيل الابتدائي. فإحنا برضو بنشتغل مع مجالس الطلاب في المدارس الابتدائية. عملية تلقين القيم أو عملية تمرير القيم للطلاب هي بحد ذاتها ممارسة للمرشد، فهو بيكون في دور مش الشخص اللي بس بده يتدرب على هاي القيم، إنما برضو بده يدرب عليها. فإحنا بنعمل فعاليات بمستوى مبسط أكثر عن قيم المشروع، عن الأشياء المهمة في عنا في الجمعية. وكذلك بنمرق مرحلة ممارسة اللي هي ممارسة رقم 2، اللي هي عملية بناء وتخطيط مشروع تطوعي وتنفيذه داخل البلد اللي موجود فيها المشترك معنا. فهن عملية تدريب وعمليتين ممارسة بلخصن رحلة سند، وعملية الدمج بين أجيال وتعاون بين أجيال مختلفة وبين شرائح مختلفة. أنا فتت على مشروع سند لأنه عجبتني فكرته، وهي بتحكي عن تطوع، تقوية روح التطوع، وبرضه مساعدة الأشخاص وحل المشاكل الاجتماعية. كثير عجبني هذا المشروع، فيه كثير فعاليات حلوة واستفادة من خلال يعني جيلين مختلفين بيعملوا أشياء مع بعض. السلام عليكم، أنا طالبة نور غرة. مشروعنا اسمه يدا بيد، وهو يوم كيف لذوي الاحتياجات الخاصة. وهسه رح نعرض لكم شو رح نسوي فيه. من خلال هذا المشروع رح نسوي عدة فعاليات ترفيهية وحماسية لذوي الاحتياجات الخاصة، عشان هم يعبروا عن أنفسهم ونحتويهم ويحسوا إنه إحنا مهتمين فيهم وبرضه إنه يستمتعوا بهاي الألعاب اللي رح نعملهم إياها. أنا اسمي ريما من الوحدة 2 من قرية جاد. أنا بدي أعرض عن المشكلة. مشكلتنا هي إنه في نسبة كبيرة من طلاب ذوي الاحتياجات الخاصة في قريتنا جد، ومفيش لهم مكان يحويهم من بعد المدرسة، فهم بيروحوا على المدرسة بيعملوا كل الاحتياجات اللي لهم مع المعلمين مختصين. أما لما يروحوا على الدار مفيش لهم أهلهم أو بالشغل أو أخوتهم بالدراسة. وبرضه نسبة الإمكانيات المتاحة عند الوسط اليهودي أكثر من نسبة الإمكانيات المتاحة عند الوسط العربي. نظرة المجتمع لهم هي نظرة سلبية مش منيحة. هم بيقولوا هم مش فائدة بالحياة، يعني موجودين لغير سبب، يعني وجودهم وعدم وجودهم واحد. لا، هم لهم فائدة بفيدونا أكثر من أي شخص عنده احتياجات خاصة. مرحبا، أنا شهد غرة. كنت بمشروع سند على 2 على التوالي. أنا كل سنة قاعدة بشوف إنه مشروع سند بتطور أزيد وأزيد. هو مشروع بيتعلموا فيه الكثير من القيم، وهو مشروع اللي بيحفز الطلاب على تقوية شخصيتهن، تنمية قدراتهن. أنا استفدت كثير من هذا المشروع لأنه قوى شخصيتي، وصرت أقدر إني أواجه كثير من الصعوبات اللي بتواجهني والمشاكل. وهو بقدر بس أوصف المشروع بكلمة واحدة إنه هو مشروع ناجح كتير. إن مشروع سند هو مشروع إرشاد وتطوع يقوده شباب متطوعون، يهدف إلى تعزيز مهارات المشتركين القيادية ونشر فكرة التطوع والتبرع من أجل الغير ومن أجل المجتمع. الشيء يعكس عن طريق الفرقة الموسيقية بأنه كل عازف باخذ المقطوعة أو الوظيفة الموسيقية تبعته بيحضرها من حاله وبيجي على المجموعة وكل واحد بيعزف
القسم تبعه بنظرته وبطريقته، ولكن بتناغم وبجمال. كم هي الفرحة كبيرة تغمرنا نشوتها بهذا النجاح الذي يحققه مشروع سند، الذي ما كان ليتحقق لولا إرادتكم وجهودكم. مشروع سند مشروع إشي برفع الراس، مشروع اللي بيعطينا قوة، ونشوف الشباب الصغار اللي في إلقائهم وفي حماسهم كيف بيقدموا مشان مشروع صغير اللي هو بنظرنا إحنا كقياديين في البلد مشروع كبير. مشاريع اللي كثار كبار في البلد ما فكروا بهاي المشاريع. نتمنى لهم التوفيق وللجميع وللحضور. سند مدلول هاي الكلمة أن تصبح عونا لأخيك وأن تكون له كالبنيان يشد بعضنا بعضا. المستقبل بإيدنا، يا نعمل البلد منيح ويا نعمل إنه يبقى المشروع بجنن، ويا نترك البلد ونهملها. عشان هيك أعطونا فرصة وأعطينا إيدكم مشان نعمل مشروع منيح ونساعدكم. إحنا هنشوفنا أولاد اللي أبدعوا، يعني هذا الإبداع بجوز يكون مخبى. مرة واحدة مشروع سند أبدعوا، عم نشوف أولاد بيحكوا بطلاقة قدام جمهور، بيحكوا بثقة، عندهم إرادة، عندهم مسؤولية، عندهم حب الذات، صاروا يحبوا حالهم، في حدا بيسمعهم، في حدا بده يشوفهم بأرضه. فالأولاد هدول لما مشروع سند انولد عن جد خدمهم، عن جد ساعدهم. أجيال اليوم اختلفت عن أجيال اللي كانت سابقة، يعني ابن صف رابع وخامس اليوم هو بتفكيره ووعيه لانكشافه للشبكات الاجتماعية والأشياء اللي حواليه زي واحد من جيالنا اللي كان بصف سابع وثامن وتاسع. فهذه الشغلات شفتوها بالطلاب الصغار اللي كانوا موجودين عندنا صف رابع وصف خامس، اللي بيوقف قدام 350 شخص وبيعبر عن نفسه، بيعبر عن الأشياء الموجودة عنده. المشاريع بالأساس الأولاد اليوم اختاروها. واحد من أهم أهدافنا بالحفل هو كشف هاي المشاريع التطوعية للمجتمع المدني بهدف دعمها والتعاون معها. احنا بمشروع سند عملنا على تخطيط هاي المشاريع، والحفل هو كان عبارة عن فرصة للمشتركين لعرض مشاريعهم التطوعية. اللي بيميز حفل مشروع سند عن باقي الاحتفالات انه اعطى الفرصة للجمهور انه يقيم هاي المشاريع التطوعية، فكان هناك دور فعال للجمهور بالحفل. باسمي كمديرة مشروع سند وباسم كل جمعية سند بحب أشكر كل شخص ساعد وساهم بإنجاح هذا الحفل.